ها؟ Just put. Richtig. قديش بتستوي؟ بتستوي يعني. والله ليش فيديو؟ هيا بنات الدجاج اللي قلت لكم بدي احمره، مش كله بدي احطه بالمقلوبة. ان شاء الله يكون يلا.